السلام عليكم، أتمنى أن يجدكم هذا الفيديو في أحسن الأحوال، ولا تنسوا الضغط على زر إعجاب للفيديو وتعليق بخصوص الموضوع. محمد الترك يعتذر من ابنته غزل الترك. إليكم التفاصيل. استغل محمد الترك عيد ميلاد ابنته غزل الترك من زوجته السابقة الفنانة المغربية دنيا باطمة ليقدم اعتذاره لها، وخصص الترك حسابه عبر تطبيق سناب شات ليعايد من خلاله ابنته غزل بمناسبة احتفالها بعيد ميلادها، مقدما اعتذاره لها بسبب عدم تواجده بجانبها. وشارك الترك صورة تجمعه بابنته غزل، أرفقها بتعليق كتب فيه: كل عام وأنت أميرتي الجميلة، كم اشتقت لك يا جميلتي. واسترسل المنتج البحريني محمد الترك: يا رب تأخذ من عمري وتعطيها، آسف حبيبتي إني مو معك في عيدك. في حين تقاسمت كل من دنيا باطمة وشقيقتها ابتسام باطمة وزوجها فؤاد قبيبو مجموعة صور وفيديوهات من حفل عيد ميلاد غزل وحضور عدد قليل من أقاربها وأصدقائها. فكان هذا هو فيديو اليوم، وإلى فيديو قادم إن شاء الله. إلى اللقاء.